اهلا وسهلا بيكم معايا في قناة بصبص المطبخ. النهاردة هعمل معاكم صوص الشوكولاتة اللي انتوا شايفينه ده بمواد اقتصادية خالص واقتصادي جدا، تقدري تعمليه في البيت. شايفين اللمعة بتاعته بقى ولونه الغامق، يعني اللمبة باينة في المعلقة من كتر اللمعة بتاعته. هندخل بقى على الفيديو ونشوف هنعمله ازاي مع بعض النهاردة. انا عندي شوكولاته سما، القالب ده 200 جرام، بس احنا مش هنستخدمه كمان كله. القالب ده بيكون ب20 جنيه. هقول لكم كل حاجه بسعرها. وعندي نص كوبايه من الكاكاو ونص كوبايه من الميه. الكاكاو ب190 جنيه. هاتي كاكاو اسباني خام اللي هو اسمه منار، ده بيكون حلو جدا وطعمه كمان قريب قوي. شوكليت كده قوي. انا بوريكم اهو الشوكولاته ان هي شوكولاته خام، لونها دارك غامق. تقدري تعمليها بشوكولاتة بالحليب، او لو عايزة تجيبي شوكولاتة دريم بالحليب تقدري تستخدميها عادي، اي نوع شوكولاتة انت تحبيه، او شوكولاتة فيينا، بس انا مش بحب طعمها قوي بصراحة. هحط نص كوباية من الكاكاو الخام، وقلتلك يكون اسباني مش محلى. وهحط عليهم بقى معلقتين او 3 معالق من الكريم شانتيه برضو الخام، وهقلبه كده. وتقدري دلوقتي تحطي سكر، عايزه تحطي معلقه، عايزه تحطي معلقتين براحتك، بس ما تزوديش في السكر علشان طبعا الشوكولاته، فما يبقاش الصوص معاكي مسكر بزياده. انا استكفيت ان انا حطيت معلقه بس. هندوب كل ده الاول على البارد كده، وهنرفعه بعد كده على النار. بس لازم تتأكدي ان كل حاجة دابت معاكي كويس، علشان الكاكاو لو اترفع على النار دلوقتي من غير ما يدوب هيتكتل معاكي. هنبتدي بقى على نار هادية جدا، شمعة زي ما بتعمليها كده للرز، وبمضرب سلك كده. وهنبتدي نقلب الخليط ده لغاية ما هيبتدي بس يغلي حاجة بسيطة. وبعد كده هنبتدي نقطع الشوكولاتة مع بعض. انا خدت 6 مكعبات من الشوكولاتة، هي تقريبا بيكون فيها 8، انا خدت 6 بس. وابتدي اكسر الشوكولاتة كده علشان تدوب معايا اسرع. وزي ما قلتلك تقدري تستخدمي شوكولاتة دريم جودتها حلوة جدا، تقدري تستخدمي سما سادة، سما بالحليب، تقدري تستخدمي فيينا، اللي انتي تحبيه او تفضليه، مش هتفرق كتير. بس طبعا الشوكولاتة كل ما تبقى جودتها احلى بتدي طعم وتست حلو لما تصبيها على تورت او على جاتوه، او لو كمان عملتي بيها روزيتات تمسبيه يسقع شوية في التلاجة. شايفين الخليط اهو يعني بيغلي مطلع بخار اهو. ابتديت ان انا احط بقى الشوكولاتة وهبتدي اقلبه بس كده على طبعا بعيد عن النار خالص عشان الشوكولاتة ما تتلسعش معايا او تمرر. وهحط معلقة من عسل الكلوكوز. طب انتي ما عندكيش عسل كلوكوز هحطي معلقة عسل ابيض، ما عندكيش ما تحطيش خالص، مش هتفرق كتير، بس هي بتدي بصراحة لمعة للصوص وبتخليه يتماسك اكتر، يخليه متماسك، مش اما تيجي تصبيه كده على تورته ولا جاتوه تلاقيه بيسيل وبيقع. وهحط معلقة واحدة بس من الزيت، وبرده ده بيخليه بيلمع قوي. شايفين بقى؟ بصوا بيلمع جامد. انتي دلوقتي هتحسين ان هو سايل، لا هو مش سايل. بصوا القوام بتاعه اما بعمله كده على الحلة بينزل بس ببطء شوية. اول ما بيهدى ويبرد بيبتدي يتقل، فهو القوام كده مظبوط وحلو جدا، بس هو محتاج ان هو يتقل شوية. حطيه بقى في التلاجة شوية يجمد. بصوا بقى اما ابتدى يتقل انا حطيته 5 دقايق بس في التلاجة عشان اوريهولكم. شايفين بقى اللمعة واللون الغامق؟ بجد تحفة واقتصادي جدا، ومش هيكلفك اي حاجة لو عملتيه. لونه هايل واللمعة بتاعته كمان هايلة، يعني انتوا شايفين الضي بتاع المطبخ فيه ومن كتر اللمعة بتاعته. اعمليه بقى ومش هتخسري اي حاجة ان انت تعمليه في البيت. انا عملت الطبق المليان ده وكان فيه برضو حوالي نص طبق تاني. شايفين اللمعة والقوام؟ تحفة جدا. تقدري تصبيه على التورت والجاتوهات، تقدري ان انت تسيبيه في التلاجة شوية او في الفريزر شوية وتعملي منه روزيتات على التورت والجاتوهات برضو، بيكون حلو جدا.